نكون مقصد الله، نلوح داك السكر وداك الحليب ونقول لها امي ما عطفي وغيره وعرفي ما ديري وحزيني وما دوزيني وداك الشيء ديال الجوال ما نعاودش كنت داير فيها شو. اصلا انا من صغري كانت امنيتي نكون شواف، سبحان الله ربي ما حشمنيش، ربي ما حشم. كنت نموت على الكارطه، كنت ناكل قتله على الكارطه من دارنا، كانوا ديما يلوحوا عليا. زرت اختي سيدي موسى وقلنا داكشي ديال لاله عيشه، شوية وتهز راسها وتقول لي حمزة داكشي اللي واقف تمايا راه واقيلا عيشه pure، راه المراة كحلة قالت لك. شوف انت صاحبتي هي عاوره اصلا كتشوفش مزيان، المراة كحلة قالت لك ولابسه القفطان في الابيض والجلابه في الابيض والدره في الابيض وداك الشيء ما نعاودش لكم في الابيض. نضنا بالجريه بالخلعه، انت مولات الخير، ركبنا في الطوموبيل، كانت عندها واحد الداسيه ما نعاودش لكم حتى هي، دفعيها ودفعك وما توصليش. راجلها كان غيجي عندنا سيدي موسى بالخلعه الرق، صاحبتي ركبنا في داك الداسيه وهربنا. حبيبتي عيط لينا راجلها قال لنا فينكم؟ قلنا له اختي حنا سيدي موسى سالينا، خويا حنا سيدي موسى سالينا منه، ما غنبقاوش نمشيو له، ما غنبقاوش نزهر. قلنا علاش اش واقع؟ قلنا ليه المراة عيشه هكا، جاتنا السيفه ديال عيشه، المراة واقفة في الصخر كتشوف فينا، داكشي اللي درنا ما قبلناش. راجلها فيه داكشي ديال الجواد تا هو كيبغي يتاكد من الحاجة، هز الطوموبيل ورجع لسيدي موسى لبلاصه الصخر باش يشوف عيشه. مشى السيد قسما بالله دار معنا appel vidéo، فين هي عيشه وحنا كنقفقفوها زعما راه حنا شنا عيشه، ها هي عيشه هنا، لا بلاتي دور الكاميرا لا تجي، لا بلاتي دير الكاميرا لا تجي، لا هي عيشه هنا، شفنا مسلمين تسليم لا لحمي شوك. عرفتوا الراجل من قرب للصخر كبسو صيفطوا ليا هدايا، عرفتوا من قرب للصخر وقرب للظلامه مهتوكت ليا اش كيلقى هاد عيشه هادي اللي حنا مقرق مقر خلاتها مراتها مقرقبين عليها بالخلعه واكلين الخلع وباينين في حوايجنا على هاد عيشه، وسط ميكا ديال الزبل بيضا وكيضربها الريح في الظلام، وحنا يسحبنا عيشه. وانا نشد صاحبتي قلت لها جابت الحرامي مهتوكت ليا كيفاش شتي عيشه لابسه القفطان وفوق الجلابه وفوق الدرة وفوق الغطا وداكشي في البيض وهي سمراء، فين شتي هادشي؟ اجي شوفي وريه ليا بنت الحرام. دابا وصدقات عميكه، راجلها ضحك علينا وحنا ضحكنا على ليا، وسيدي موسى ضحك علينا حنا كاملين. علاش تنقول لكم في هادشي ديال الجواد ما كنتش عارفه فين تحطي رجلك قبل ما تدخل هادشي ديال الجواد. كانت ويلي كانت النية، كانت النية وندخلو ويلي كان الخلعة اللي شدتني ذاك الليلة، ما شي سنان كندير هاد، وهي صاحبتي ديالي جاية من البحرين خوافه اكثر مني. دابا الا جبدنا شي حد ناكلو، ولكن هادشي ديال الجواد كنجمدو في بلاصتنا، كنجمدو في بلاصتنا. انا وصاحبتي تحية ليها كانت كتشوف هاد ال live النية وكل شيء. ها انت لك على مليكة، فين هي هاد مليكة؟ علاش كتصلح زيارة سيدي موسى؟ زيارة سيدي موسى ديال سلا، الزيارة ديالو كتكون ديال البحراويين، الناس اللي عندهم الحساب ديال البحراويين ولا المحلة الزرقاء كما كنقولوا حنا ديال المساويين. انا عن شخصي.